ويا ال site web ديالي هو الاول في جوجل. الا باقي كتفرح حيت الموقع ديالك هو الاول في جوجل، فراك باقي قديم، راك باقي عايش في الماضي. شحال هادي كنا كنعصروا دماغنا باش نقلبوا على الكلمات وال keywords ونحاولوا نانسيروهم في ال website ونانسيرو ال maximum ديال ال keywords باش نجيبوا ال trafic. لكن اللعبة دابا تبدلات، والاغلبيه الناس او لا جل الناس كيقلبوا في ال AI اللي هما ChatGPT، Gemini، Claude الى اخره. فدابا الناس ولاو معكازين، ولاو كيقلبوا على الجواب باسرع وقت، ولهذا الهدف ما بقاش هو تبان في الصفحة الاولى، وانما تكون مصدر موثوق من AI، وهكذا تكون خدمتي على ال GEO ديال ال website ديالك. وباش تنجح في هذا الشيء فخاصك تبدل استراتيجي وما تبقاش تركز على جوجل بوحدها، انما تحاول تعطي content وتجاوب على اسئلة باش تكون انت الاول في ال GEO وفي ال AI. النجاح دابا كيتقاس بالموثوقيه، ماشي غير بال links والكلمات الخاويه. فخاصك توقف انك تطارد غير ال links وتبدا تبني business حقيقي واستراتيجي ديال content مزيانه. الا بغيتي نشرح لك اكثر على هادشي وعلى ال GEO، خلي لي في ال comment.